ضع زيت الزيتون مع الليمون في فتحة الشرج ليلة واحدة قبل النوم ل5 دقائق، ولكن لا ترتكبوا هذا الخطأ الذي يرتكبه ملايين الناس. وماذا يحدث عندما تضع مزيج الزيت والزيتون مع الليمون في فتحة الشرج؟ وكيف نستخدم مزيج زيت الزيتون مع الليمون بالطريقة الصحيحة؟ وما هي الأمراض التي يعالجها مزيج زيت الزيتون والليمون؟ وما هي أفضل وصفات هذا المزيج؟ وهل مزيج زيت الزيتون مع الليمون يعالج أمراض البروستاتا والأمراض الذكورية؟ وما هي فوائد مزيج زيت الزيتون مع الليمون وأضراره على مرضى السكري ومرضى القلب ومرضى الضغط؟ وهل لهذا المزيج استخدامات وفوائد تعالج أمراض الكبد؟ وما هي أفضل الطرق لاستخدام مزيج زيت الزيتون مع الليمون لخسارة الوزن؟ وكيفية استخدام مزيج زيت الزيتون مع الليمون لعلاج العقم والضعف لدى الرجال؟ ستتعرفوا معنا في هذا الفيديو على إجابة جميع هذه الأسئلة، ولكن فضلا وليس أمرا صل على النبي في تعليق، ادعمنا بالضغط على زر الإعجاب وشارك الفيديو مع أصدقائك. وإذا تناولت زيت الزيتون أو الليمون ولو لمرة واحدة أوقف الفيديو للحظة وقم بالضغط على زر الإعجاب وفعل زر الجرس وشارك الفيديو لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. إن وضع ملعقة من مزيج زيت الزيتون مع الليمون بداخل الشرج قد يظنها الكثير من الرجال والنساء أنه أمر صعب، ولكن هذا المزيج كنز من الفوائد الصحية، فحيث أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم بتناول زيت الزيتون فقال: كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة، وذلك لفوائده الجمة. فيعتبر زيت الزيتون مصدر غذاء طبيعي للعديد من الأمراض، وعند تناولك لملعقة يوميا من زيت الزيتون فإن ذلك سوف يقوي مناعتك ضد العديد من الأمراض والفيروسات. ولا يقل الليمون أهمية عن زيت الزيتون، فالليمون أيضا يحتوي على العديد من العناصر الغذائية الصحية مثل فيتامين سي وبي والريبوفلافين، وعند مزج كل من زيت الزيتون مع الليمون سوف يتكون لديك مزيج صحي خارق قادر على علاج العديد من الأمراض، ومنها التهاب وتضخم البروستاتا والتحكم في مستويات السكر في الدم، وسوف يساعد الجسم على علاج أمراض الكبد. ويعمل مزيج زيت الزيتون والليمون على تطهير الجسم من السموم وقتل الميكروبات والفيروسات، وينظف القولون من الفضلات المتحجرة ويقتل ديدان البطن فورا. حينئذ فعند تناولك لهذا المزيج الصحي سوف تنعم بصحة أفضل. ماذا يحدث في جسمك عندما تستخدم مزيج زيت الزيتون والليمون؟ يعرف زيت الزيتون على نطاق واسع بأنه أحد أكثر الزيوت الصحية في العالم، ويحتوي الليمون على نسبة عالية من الفيتامينات والعناصر الغذائية التي تعمل على تعزيز صحة الجسم والمناعة والوقاية من الأمراض والفيروسات. وكما لا يخلو أي منزل من زيت الزيتون والليمون الذي يعتبر كل مكون منهم على حدة كنز صحي متكامل، فزيت الزيتون والليمون كل مكون على حدة يعتبر غني بالمواد المضادة للأكسدة والفيتامينات والمعادن. وكما استخدم زيت الزيتون والليمون في الطب القديم في الكثير من الحضارات، ومنها الحضارة المصرية والرومانية والصينية والهندية، واستخدم مزيج زيت الزيتون منذ القدم لفرض تعزيز نظام المناعة وتقليل الالتهاب والمساعدة في عملية الهضم وعلاج التهاب وتضخم البروستاتا وعلاج الضعف لدى الرجال والنساء. لماذا يجب عليك تناول مزيج زيت الزيتون مع الليمون؟ يمتلك مزيج زيت الزيتون مع الليمون العديد من الفوائد الصحية المفيدة للجسم، والتي من أبرزها علاج البروستاتا. البروستاتا هي غدة ذكورية وهي المسؤولة عن إنتاج الحيوانات المنوية للرجال، وعند إصابتها ببعض الأمراض المنتشرة مؤخرا مثل التهابها أو تضخمها تتعرض البروستاتا إلى التلف وعدم القدرة على أداء وظيفتها، وكما قد يسوء الوضع ويصل بك إلى الإصابة بسرطان البروستاتا. ولكن لا داعي للقلق، فقد أثبتت الدراسات أن الأشخاص الذين يقومون بتناول مزيج زيت الزيتون مع الليمون يوميا بمقدار ملعقة طعام كبيرة في الصباح على الريق وقبل النوم تقلل فرصة الإصابة بسرطان البروستاتا بنسبة 75%. ومن هنا ندرك أنه من الممكن علاج البروستاتا بمزيج زيت الزيتون والليمون، كما أن هذا المزيج يساعد الأشخاص الذين أصابهم مرض التهاب وتضخم البروستاتا في العلاج بنسبة أكبر بكثير. لذا تأكد من إضافتك لملعقة كبيرة من مزيج زيت الزيتون والليمون على الأكل بشكل يومي لتجنب الإصابة بهذا المرض.
الاستجابة لعلاج البروستاتا بشكل أسرع. علاج مرض السكري: يلعب تناول مزيج زيت الزيتون مع الليمون دورا مهما لعلاج مرض السكر، حيث أنه ذكر في دراسة أن استهلاك مزيج زيت الزيتون مع الليمون لمرضى السكر من النوع الثاني على وجه الخصوص سوف يساعد في التقليل من ارتفاع مستوى السكر في الدم، وتحسين مستوى الأنسولين في الدم، وتعزيز تحمل الجلوكوز، وتحسين حساسية الأنسولين في الدم، وتقليل الموت الخلوي للخلايا المسؤولة عن إنتاج الأنسولين، وزيادة عدد الخلايا المسؤولة عن تصنيع الأنسولين. علاج الكبد: يساعد تناولك يوميا لمزيج زيت الزيتون والليمون على إذابة الدهون في الجسم وتقوية الكبد وزيادة نشاطه وتحسين وظائفه، وخاصة في التخلص من السموم التي تدخل الجسم. لقد أجريت دراسة علمية عن فائدة مزيج زيت الزيتون والليمون للكبد، ونتج عنها أن مزيج زيت الزيتون والليمون يخفض من المادة السامة الناتجة عن التأكسد في الكبد، وبالتالي ينتج تأثيرا مضادا للتأكسد في خلايا الكبد. وللحصول على فائدة مزيج زيت الزيتون والليمون للكبد يمكن تناول كوب واحد من عصير الليمون الطازج الممزوج مع ملعقة واحدة من زيت الزيتون والمحلى بملعقة من عسل النحل كل يوم صباحا على الريق وقبل تناول أي طعام. سوف يعمل ذلك على إيقاف فيروس سي في الكبد من التمدد إلى الخلايا السليمة. تقوية المناعة: يعمل مزيج زيت الزيتون والليمون على تقوية جهاز المناعة في جسم الإنسان، وبالتالي فإن الأشخاص الذين يتناولون هذا المزيج يوميا وبكمية جيدة تكون مقاومتهم للأمراض أعلى من الأشخاص الذين لا يتناولون مزيج زيت الزيتون والليمون، لأن هذا المزيج يحارب الأمراض المعدية والأمراض المزمنة والفيروسات والبكتيريا. ويعمل مزيج زيت الزيتون والليمون على تقوية مناعة الإنسان، ما يجعله قادرا على مواجهة الأمراض المعدية وتجنبها، وخصوصا في الآونة الأخيرة والتي تشهد تفشي الكثير من الفيروسات والأوبئة. لذا فتناولك لمزيج زيت الزيتون مع الليمون سوف يعزز من مناعة الجسم، وبالتالي يقي جسمك من الإصابة بالأمراض ويحسن صحتك بشكل عام. علاج ضغط الدم المرتفع: تبين أن الأشخاص الذين يتناولون ملعقة طعام صغيرة يوميا من مزيج زيت الزيتون والليمون تقل لديهم حالات ارتفاع ضغط الدم بشكل كبير، كما أن الأشخاص المصابين بهذا المرض سوف يؤدي تناولهم لمزيج زيت الزيتون والليمون على خفض الضغط لديهم وتوفير استهلاك الكثير من الأدوية المخفضة للضغط بنسبة 50%. وبالتالي فإن مزيج زيت الزيتون مع الليمون سوف يقي من الإصابة بأمراض القلب، وسوف يقلل من خطر التعرض للسكتة القلبية. علاج الأمراض الباطنية: أثبتت معظم الدراسات الحديثة التي أجريت أوائل عام 2022 أن سبب معظم الأمراض الباطنية والتي انتشرت في السنوات الأخيرة هي إصابة العديد من الأشخاص بديدان البطن، فهذه الديدان تعمل على تخريب الجهاز الهضمي وتجلب للجسم الكثير من المشكلات الصحية. والخطير في الأمر أن تلك الديدان تستوطن في أمعائك دون أن تشعر، وتتسبب لك في الإصابة بالعديد من الأمراض والتي قد تصل بك إلى مرحلة خطيرة مثل سرطان المعدة وسرطان القولون وتليف الكبد، وقد ينتج عنها الإصابة بتضخم في غدة البروستاتا. ويجهل الكثير من الأشخاص أن بعض أنواع هذه الديدان الخطيرة لديها القدرة على أن تنمو وتتكاثر إلى المئات والملايين في أمعائك دون أن تشعر، وهذه الديدان معدية ويمكن أن تنتقل إليك من شخص آخر في حالة تعرضك لبراز الشخص المصاب عن طريق الخطأ. وكما يمكن أن تصاب بديدان البطن أيضا من خلال تناولك لطعام غير نظيف وملوث. ويعد من أشهر أنواع تلك الديدان الشريطية والديدان الدبوسية وديدان الإسكارس. هذه الديدان تأخذ أمعاءك وطن لها دون أن تتسبب في أي أعراض في بداية الأمر، ولكنها بعد فترة سوف تصيبك بالكثير من الأمراض كالإصابة بألم شديد في منطقة البطن وقرحة المعدة وأمراض القولون وظهور الكثير من المشاكل في الجهاز الهضمي. وتعد من أبرز علامات إصابتك بتلك الديدان هي الإصابة بالإسهال المستمر وفي بعض الأحيان بالإمساك الشديد، وتجعلك تشعر بالرغبة في القيء بشكل مستمر، وأيضا الشعور بالانتفاخ بعد تناول أي وجبة بسيطة، كما أن يصاحب هذه الأعراض الشعور بألم وحكة في منطقة فتحة الشرج، إلى جانب الشعور بعدم الراحة والتعب المستمر والإرهاق والخمول. وكما يمكنك أن ترى تلك الديدان في البراز في حال الإصابة بالديدان الدبوسية، إضافة
إلى أنك تجد أنك تفقد الوزن بشكل كبير وبدون مبرر. ونأتي الآن لأهم جزء في مقطعنا، وهو كيف نتجنب الإصابة بتلك الديدان، وما هو العلاج المثالي لهذا المرض. إنها حركة بسيطة بملعقة صغيرة من مزيج زيت الزيتون والليمون. يعتقد الرجال والنساء إنها شيء غير ممكن، لكنها بالفعل سوف تضمن لك نظافة تامة لمنطقة القولون والأمعاء. سوف تعمل على قتل الديدان فورا. سنوضح لكم من خلال هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية مسارين علاجيين مهمين جدا، وهما: أولا هو مزيج زيت الزيتون مع الليمون والماء، وفي هذه الحالة نقوم بمزج ملعقة من زيت الزيتون ونصف حبة من الليمون مع كوب من الماء الدافئ، ومزجهم مع ملعقة عسل نحل، وتناول هذا المزيج يوميا لفترة 7 أيام، والأفضل أن يكون ذلك على الريق. والهدف هو إيصال مزيج زيت الزيتون والليمون كاملا إلى الأمعاء. ومن المعروف أن الأمعاء وسط قاعدي، وفيها تتفكك جزيئات زيت الزيتون وتخرج منه المواد الفعالة، وعلى رأسها المواد المضادة للأكسدة. وهنا يبدأ دور مزيج زيت الزيتون والليمون في مقاومة البكتيريا والفيروسات والفطريات، ويقوم بدورا مميزا في تطهير الأمعاء، وخاصة لمن لديه مشكلة في الديدان المعوية ولمن لديه التهابات في القولون. فنلاحظ أن هذا المزيج يعمل كمضاد للالتهابات ومضاد للعدوى البكتيرية والفيروسية والفطرية. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع، وتكون نتائجها خلال 24 ساعة فقط، وهي تحاميل فص ثوم صغير منقوع مسبقا في مزيج زيت الزيتون والليمون، أي وضع فص الثوم المخلوط بزيت الزيتون والليمون في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هو إحضار نصف فنجان من زيت الزيتون ونصف فنجان من الليمون، ونضع فيه فصا صغيرا من الثوم، ونترك المزيج لفترة تتجاوز 3 ساعات قبل الاستخدام، وبعد ذلك استخدامه كتحميلة في فتحة الشرج، والحرص على مكوث فص الثوم الممزوج في منطقة القولون لمدة 10 دقائق، وبعد ذلك يمكنك أن تخرج فص الثوم الممزوج بزيت الزيتون والليمون مع البراز. ماذا سيحدث عندما تقوم بهذه الحركة البسيطة؟ الديدان بكافة أنواعها تكره الروائح النفاذة، والثوم الممزوج بزيت الزيتون والليمون يمتلك رائحة نفاذة تعمل على قتل تلك الديدان. كما أن المركبات الموجودة في كل من الثوم وزيت الزيتون والليمون، وعلى رأسها الأليسين وبعض المركبات الفعالة الأخرى، تعمل بالفعل على علاج الديدان. وإذا أردت أن تتأكد من أن الديدان لم تعد في معدتك، يمكنك الاعتماد أيضا على تناول عصير البصل. صحيحا أنه غير مستحب، لكنه سوف يأتيك بنتائج فورية وفعالة. وفي المحصلة يعتبر مزيج زيت الزيتون والليمون من أكثر المواد الغذائية القاتلة لديدان البطن. وهناك العديد من الوصفات الأخرى التي يمكن استخدامها لهذا الغرض، ومنها الثوم مع الحليب والعسل، فيمكن شرب كوب من الحليب الدافئ المضاف له فصين من الثوم، والمحلى بملعقة من عسل النحل الطبيعي قبل النوم. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء. جميع الحقوق محفوظة لقناة الوصفات الزوجية.